السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قولوا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام سنة ورد واجب. اكتب عادي. أنا آسف. أبي أبيع البورش زين حلوين أنت دارين، فقلت تواصلوا معي اليومين هذه كلها حوسة بسبب البيع. قسما بالله يا جماعة ما نزل عليكم اللي رديت عليه ويستهبل علي ويطقطق علي، اللي سحبني تسحيب والله والله العظيم ما أمزح معكم، لكن كلكم. لكن في ناس عرفتوا اللي يبي، يعني شوفوا الشريطية نوعين، نوع يبخس سلعتك عشان يسترزق الله فيها حلوين، ونوع لا يعطيك اياها كذا، ونوع والله فيه لا مو نوع انهم ثلاث، في نوع والله يحبك يعطيك السعر اللي عنده ويمشي. انا طحت في النوع الاول اللي يبخس سلعتك، جاني قال هلا وسهلا فهد، قلت هلا والله، قال كم تبي في البورش؟ قلت سو. قال شوف البورش ترى ما حد يبيها. طيب حلوين. قلت له طيب. قال انا باخذها منك 200. تدري؟ قلت طيب. قال لأن أنت عارف ترى السوق، تعرف السوق ترى أنا باخذها، ترى والله العظيم إني ما أخذها كذا كذا كلام، والله العظيم إني ما أخذها عشاني أحبك وبخليها واك ما بيها. توقفها بس استرزق، يعني توقفها، لا أحد بيشتريها ولا أنا رجال استعملها. قلت له لا. قال يا رجال 210 والله بيع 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 يا رجال، بيع وبيع تخليها واقفة بيع. أنا بدي أرفع ضغطي، الين في الأخير قال لي كم ماشي؟ قلت 84. أوه 84؟ قلت 2018 طبيعي تمشي 84، يعني كم مخزنها أنا؟ يا رجال إذا تبي تبيع يا رجال الحين 200 أكلمني، ماشي 84 وأنا بوقفها في قسم بالله هذه سواليف. أنا في الأخير بلغتك تروح أنا انغثيت. أنا عارف إني يبي ياخذها، يبي مكسب فيها 200 ألف، واضح النظام. من سيارتي عرضتها في حساب عبد الله الغامدي في الانستغرام، لأن أنا صدحت. الشيء الثاني، اللي بيشتري شيء من أحد لا تبخس سلعة الناس عشان أنت تسترزق الله فيها. تراك تلعب بمشاعر، تلعب بنفسيته. يعني أنا لو ما أعرف سيارتي كم تجيب بلعب بنفسيتي، والله العظيم إني لف. المصيبة مو بينا مصيبة إني أعرف سيارتي كم تجيب، لف بكذا. والله العظيم بغيت تصدقه، والله العظيم بغيت تصدقه. لا تبخسوا سلعة الناس. وش هذا؟ وش هذا؟ نسوي قبضة؟ طب اسمعي، بيجون حريم اليوم؟ بيجون حريم؟ ما أدري أنا. أنت تدرين ولا ما تدرين؟ ما تدرين؟ خلاص يلا ادخل يلا. عاد يحتاج شغالة ببيتهم تكنس وجايب المويه وتنظف. يا الله بتطير تقلع. ايه الكليجة؟ وش ذا؟ خذ الكليجة. تعالي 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 تعالي. يا حلاوة. بالعافية. هلا وش ذا الكسخة؟ في حريم؟ ها؟ في حريم؟ أيوة. سلبت عليهم؟ أخذت شوكولاتة؟ أيوة. وكلتي؟ تبون تروحين؟ ما أدري. كيف ما أدري؟ لا
وش هذا؟ هذا ايش؟ أم خالد عدد. ام خالد. أيوه. اللهم امين. وش ذا الاغراض يا جدة اللي جاتك؟ جات لي والجيران الله يكثر خير. الله يكثر خيرهم يا الله رب. يكثر خير. كيف الجمعة؟ والله حلو. ايه والله يا زين جدتي المبسوطة. تخيل معايا كده لو نزلت في يوم تتمشى في الشارع وانت ماشي بتبص حواليك لقيت كل الناس فوق راسها يافطة، وكل واحد اليافطة بتاعته مكتوب فيها الطريقة اللي هيموت بيها. طب سيبك من الفكرة المجنونة دي وقولي لو ده كان موجود في الحقيقة، يعني لو كل واحد عارف هيموت ازاي، تفتكر ده كان هيقلل خوف الناس من الموت؟ معظم الناس بتخاف من الموت لأسباب كتير، يمكن عشان الموت ده بالنسبة لهم هو النهاية. طب تعرف ان الانسان دونا عن كتير من مخلوقات ربنا خلقه عشان يخلد؟ ركز معايا كده، انت بتتولد وبتعيش لك 20 30 60 80 100 سنة وبعد كده بتموت، وبحسب كل الايات والاحاديث اللي بتتكلم عن مرحله ما بعد الموت، الكلام ده لو انت مسلم طبعا، بتقول ان الانسان بيفقد الاحساس بالزمن مؤقتا طول الفتره دي، يعني ممكن يعدي سنه 10 100 1000، ربنا وحده اللي عارف القيامه امتى، وبعدها هترجع تصحى تاني وتفتكر انك نمت شويه وصحيت، وبعد كده بعد ما تصحى يعني هتعيش حياه معلش انا هضطر اقطع هنا عشان اليوتيوب ما بيسمحش برفع الفيديوهات اللا نهائيه المده. الله، طب ده معنى كده ان الموت مش النهايه ولا حاجه، ده مجرد مطب على الطريق اللي بدأ من حياه الانسان الاولى لحد الخلود اللانهائي. يبقى اكيد الناس بتخاف من الموت لسبب تاني. في ناس بتقول لك انا خايف اموت، هسيب ولادي لمين وهيعملوا ايه من بعدي؟ اقول لكم خبر حلو، انتوا هتموتوا، ولادكم هيموتوا، ولادهم هيموتوا، ولادهم هيموتوا، بس مش ده الخبر الحلو. الخبر الحلو هو انكم هتتجمعوا تاني بعد البريك القصير ده بإذن الله، وتفضلوا مع بعض إلى ما لا نهاية من غير فراق. ناس تانية بتقولك أنا خايف أموت عشان مش مستعد أقابل ربنا، أو وقت ما أموت ساعتها ممكن أكون مش مستعد أقابل ربنا. الله، طب ما احنا فيها أهو، ما تستعد، إيه اللي منعك؟ أنا عارف إنك شوية ماشي صح وشوية غلط، بس طول ما فيه روح تقدر ترجع قبل فوات الأوان. اوعى تكون من الناس اللي بتبيع كل ده عشان الشوية دول. الناس بتبص للعمر على انه عمال يخلص، وان كل نفس بيطلع ما بيرجعش تاني، وخايفين من الموت كأنه النهاية الحزينة، مع انك لو حسبتها صح هتكتشف ان الموت ده هو نقطة انتقالك من سجن الدنيا للحياة النهائية اللي هتجتمع فيها بكل احبابك، الهموم والابتلاءات والمنغصات والمتعة المنقوصة، تقلبات الزمن. وصدقني مش هتفرق خالص الطريقة اللي هتتنقل بيها من السجن ده للحرية دي، اللي هيفرق فعلا هو ايه اللي بعد الموت، وده ربنا اعطانا الخيار اننا نختاره بنفسنا. ايوه، يعني انا كده استفدت ايه؟ يعني اعمل ايه دلوقتي؟ بسيطة، 3 حاجات. 1، وحد الله ولا تشرك به شيئا. 2، لو عندك حقوق للناس ردها واطلب منهم العفو والسماح. 3، عندك كبائر او ذنوب بطلها واطلب من ربنا المغفرة. بس كده، شفت بسيطة ازاي؟ لو عملت ال3 حاجات دول مش هيبقى عندك سبب تخاف من الموت. كفاية تعرف انك رايح للي احن من الام على طفلها، وخليك دايما فاكر الحديث ده: من احب لقاء الله احب